السلام عليكم محمد. خالد، ça va؟ صح فطوركم. الله يسلمك، صحة فطوركم. voilà، عيط لي. قلت ودويره. عيط لي. عيط لك باش تشوف ال jardin تاعنا. ضاويه بزاف. حديقة. احنا انا نشوفها في المباشر هنايا. الحديقة تاعنا اللي صباح كانت زبل واليوم في الليل هاي ليك sans éclairage. يرحم باباك، هنايا كيما هذه حديقة عموميه كيما هذه. او كاين نظم منا نشوف الضوء. الضوء تاع برا، تاع منها، تاع طريق كبيره، حديقة كيما هذه شابه sans éclairage. كنا نجيبوا شمع معنا. bien sûr، انا حاولت نحوس على الشمعة باش ندخل داخل الشمعة ندور نحوس. اللي يشوفني يقول لك هذا بيحوس على المولود. وش معناتها هذا الظلام، تكون في الظلمة هكذا، وش معناتها؟ بدير quoi؟ La négligence. ولا الظلام وش معناتها؟ الظلام، الحزن، la tristesse، كلش، البؤس. واش كاين الداخل؟ البؤس، البؤس. واش كاين داخل؟ دعوي الشر ماشي دعوي الخير. بس قال لك خلاص نقاوها. ايه نقاوها، صح نقاوها، بصح مازال دعوي الشر. بصح هي لو كان normalement عندك حديقة كيما هذه، normalement كاع ضاويه والضوي كاع الناس، الانسان كي يشوف الضوء يرتاح. يا سيدي ما نديروا فيها والو، بصح كي تشوفها ضاويه شغل نتايا تحس روحك راك مرتاح. بصح c'est romantique محمد داخل، c'est romantique. ظلمه romantique، واش تحب، هذه هي. واش نهضروا محمد؟ واش نهضروا محمد؟ واش نهضروا؟ هذه صوره ماشي صوره، كما نقولوا احنا la vidéo تعبر عن روحها. حديقة مظلامه، انا عمري ما شفتها حديقه، عندك حديقة شابه، لو كان عطى ربي، كان عطى ربي راه داخل l'ambiance، راهم les jeux، راهي الفرحه، الدراري راهم يلعبوا. كانت هذه العام اللي فات كانت هكذا. بصح وراس الضواو هادو. ما كاش، ما كاش. زعما يقول لك بلي راهم يسرقوا، قال لك راهم يسرقوا في les lampes، كاين من هذه محمد؟ الاخرى الجردينه اللي عند ستاد، فواره la placette، فواره تاع la placette. Lampe ما فيهاش، اللي كانوا les lampes اللي فيها déjà كانت تشعل. كانت تشعل عبا كي كانت تشعل malgré راهم يسرقوا. اه malgré كي تجوز عليها الحومه هذيك وتشوف هذيك، malgré هذيك الفواره وكاع راحت تهانت، بصح كي فيها لومبات وصبغوها les gens وكاع ولا غير تبان حاجة شابه. دوك هم سرقوا les lampes، راهي هكذاك، راهي شغل شك. شوف بلي كاين جماعة راهم لداخل. راهم ايه يقعدوا لداخل الناس. ما على بالش راهم يديروا ولا. احنا على بالنا، دوك على تقعد علامة استفهام، ما على بالش واش راهم يديروا. بصح لو كان كاين الضوء تعرف تشوف. انا حابها تكون lumineuse الداخل، الدراري يلعبوا la crème، les familles قاعدين يستراحوا، النساء راهم يقصروا بيناتهم واش يقصروا على اليوم كيفاش جاز عليهم، les jeunes راهم يلعبوا مش عارف انا الضامه ولا دومين ولا tu trouves un peu de l'ambiance، mais dedans c'est mort، ميتة ميتة. عندك جردينة شابة في وسط la ville مهيونة، كاع مهيونة. alors الدويرة هذه كاين ناس مختصين حبوا يرجعوها مهيونه، حبوا يرجعوها شغل une ville تاع الاشباح. بصح شكون المسؤول درك على هذا تاع les lampes، تاع الضوء، على الضوء؟ كيفاش شكون مسؤول؟ انا راني مسؤول. شكون مسؤول؟ كاين مسؤولين مختصين على مستوى البلديه، كاين مسؤولين مختصين، كاين شركة تاع ليرما، هذه شركة اللي دارتها الولاية تاع الاناره العموميه، mais ما كاش. انا نقولوا لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. كيف هذه جات صعيبة باش ديرها les lampes؟ est-ce que جات صعيبة؟ ماشي صعيبه. ماشي صعيبه، ماشي صعيبه، هم كاينين les poteaux. بس نشوف ماشي غير حتى في اللي تنجم تزومي عليها. هم كاين poteau وفيه الاخر، بصح الضوء ما كاش، l'électricité راهي مهلوكه كاع، يبقاو toujours في الظلمة. تزومي ولا ما تزومي؟ ايه تزومي ولا ما تزوميش كيف كيف. انا قلت لك y a des gens spécialisés. كاين curieux هنايا ما كيف ما فيها. ما كاش، ما كاش، ما كاش، كاع مظلامين، ما مظلامين. انا قلت لك كاين des gens spécialisés حبوا يرجعوا هذه المدينة مدينة اشباح. قال لك مدينة اشباح. قال لك باسمه البلدية عندهم budget. تعمل budget، عندهم budget باش يديروا انارة عموميه. افقر بلديه على مستوى الوطن. قال لك عندنا افقر بلديه. قال لك عندنا budget، قال لك خلينا باه ال budget يدخل. انا نقول لك افقر بلديه على المستوى الوطني باه. بصح لا افقر محمد. افقر، ما عندنا والو حنايا، حنا ما عندنا والو في الدولة هذه، ما فيها والو، فيها والو خويا عزيز. عندنا تراب وقيلا محمد. اه تراب، تراب بكري، العقار بكري. خلاص. تم بكري. او كاين مخبيين، كاين مخبيين ما تعرفهمش. هذوك طلعوا كاع les bâtiments، تقول غرسوهم وناضوا هكذا، تقول بذرة غرستها وناضت. ها عند البومبا les bâtiments، على الخرجه les bâtiments، ولات كاع باطيمات. كاع ولا الادارة دوك باش نديروا لها محمد؟ دوك on lance message، وشنو يعني دائما lancer message، بالي بلي message تاعنا ما يلحقش. حنا نهضروا باطل، والله غير نهضروا باطل، بصح معليش، حنا اللي كيما نقول لك اللي في قلبنا نقولوه. حنا رانا نسعاو للمدينة تاعنا هذه باش تكون au moins زين، نعطيك au moins تكون شابه. نعطيك dernièrement معلومة هذه، نهار داروا انظف مدينة الجزائر، شكون اللي كلاسات الاولى؟ سيدي موسى. سيدي موسى. Un petit patelin واش فيها سي؟ ما فيها والو، mais فيها ناس واقفين عليها، فيها ناس واقفين عليها، فيها مسؤولين واقفين عليها. انظف مدينة على مستوى ولاية الجزائر. سيدي موسى. Pourtant جاية مطرفه، ماهيش جاية في la capitale نقولوا حنا حيدره ولا البيار ولا، non، سيدي موسى جاية نقولوا حنا شغل في الريف، جاية مطرفه، mais bien sûr بارك الله فيهم، المسؤولين تاعهم، bien sûr بارك الله فيهم باش لحقت المدينة تاعهم تكون انظف مدينه. ماشي غير المسؤولين، ماشي غير المسؤولين. لا، الشعب يساهم وكاع، الشعب يساهم، الشعب واعي، الشعب تاعهم واعي. مادام classات الاولى في النظافه، c'est que الشعب تاعو واعي، ماهوش مهبول، ماشي كيما حنا عندك جاردينه الصباح زبلوها كاع وسخوها وكاع رمي منا منا منا. هذا وسخوا دوكا. كيفاش؟ يا ودي انا ماذا بيا تكون، ماذا بيا انا غير على الدويره تاعي، ماذا بيا كيما سيدي موسى داتها الدويره تديها، نقوها، نسقموها، علاش؟ Pourquoi pas؟ Est-ce que c'est كيما نقول c'est difficile d'avoir une ville propre؟ Est-ce que c'est difficile؟ ايش احنا ماذا بينا même الضيف كي يجي لعندنا، même كي يجي عندنا ailleurs، نقول لهم يا ودي رحت للدويره، الله يبارك، مدينة ما شاء الله. يروح يجي يقول لك مدينه مزبله، مدينة مظلامه، مدينة ما فيها والو. محمد، حنايا ولا نشوفوا بلي ما نقدروا نديروا والو، سمعنا. حنا معليش، حنا ما نقدروا نديروا والو، حنا نديروا démissionner. لا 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 لا، انا والله ما démissionner jusqu'au bout. انا حاجة اللي نبقى نتبع فيها، نسيد الكلام تاعي بالك يلحق الاذان الساغيه باش تعاوننا باش المدينة هذه نسقموها. ان شاء الله. هذا ما ان شاء الله. هكذا خالد. OK، يعطيك الصحة محمد وصحة سحوركم، ونتلاقاو غدوه ان شاء الله. في الحلقة القادمه. ما ننساوش باللي مزبلة تاع الاستكاريه. هاي صح، السلام عليكم. على خير.